السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. لو حاسة بالملل هذا الفيديو هذا كيهمك. لو محتاجة القليل من التغيير، لو محتاجة الطاقة الإيجابية والتغيير الأفضل، القليل من الاستفادة، مرحبا بك معايا في هذا الفيديو. غادي ناخذكم ان شاء الله لواحد الجولة لمحل بيبكو، محل شبيه باكسيون، محل اكسيون. اثمنه جد رائعة، اثمنه بمعنى الكلمة جد رائعة، مع الوقت ديال التخفيضات. يعني غادي نمشيو نديروا واحد الجولة تما، وفي اخر الفيديو ان شاء الله غادي نكتشفوا جميع شنو خديت، بعض المشتريات اللي اقتنيت من هذا المحل هذا. فرجه ممتعة، نتمنى ان الفيديو يعجبكم. كما كتشاهدوا اشياء جميلة هنايا. بديت بال réparto ديال اللي خاص بالحمام، اشياء يعني رائعة جميلة متميزة، وايضا الاثمنه ديالها يعني بسيطة. بحال هاد l'ensemble ديال الحمام راه كتبدا من 5 ديال الاورو فما فوق. كاينين زرابي ديال الحمام اللي خاصين بالحمام، اشكال رائعة جدا. بحال هاد النوع هذا داير 9 ديال الاورو. كاين فيهم هاد اللون هذا، وكاينين فوط ابتداء من اورو 50، داك الحجم الصغير، وغاديين كل ما كبر الحجم كل ما كيتزاد الثمن ديالو. جميع الالوان موجودة، ال qualité روعه، الخامة ديال الفوطه يعني حاجة رائعة جدا. اشكال وزواقات مختلفين واحجام مختلفة والوان طبعا مختلفة. عجبوني انا هاد اللون هذا الباج، ولاني ما خديتهمش مع الاسف. ان شاء الله مازال غادي نرجع ناخذ منهم. كاين اي حاجة كتخص الحمام كتصيبوها هنايا. ودخلوا ايضا الجديد، كاين الاشياء الجديدة دخلات. هنايا كاينين الاغطيه الخاصة بالسرير بغرف النوم، كاينين الوان رائعة، الوان هادئة. واثمنه يعني راه دايرين فيها تخفيضات، يعني اثمنه جد مناسبة. عجبوني هاد الانواع هادو، خديت منهم واحد دابا نوريه لكم في اخر الفيديو. كاينين الوان مريحه، وايضا الخامة ديال الثوب يعني رائعة جدا. عجبني هذا بزاف، هاد الشكل لا من ناحية الثوب ديالو ولا من ناحية اللون والزواقه. فاش نوصلوا للدار ان شاء الله غادي نفتحو ونوريه لكم. خديت ايضا هذه. هنايا هادوك les rangements، عجبني هاد الشكل هذا بالقصب ديال البامبو مغلفين من الداخل. كاينين اشكال كثيرة وانواع كثيرة، كاينين اللي بالجلد بحال هاد الشكل هذا جاي بالجلد رائع، ولكن ما لقيتش المقاس اللي بغيت. عجبوني هادو ديال هاد النوع هذا، عجبني بزاف. هنايا كاينين الاواني اللي خاصين بالمطبخ، هادو خاصين بالتوابل، حتى هما دايرين فيهم تخفيض، دايرين 4 ديال القنينات، 4 ديال القريعات بهذا الشكل هكا، دايرين 2 ديال الاورو. حجم متوسط، ما كيقبطوش حتى مساحة في المطبخ، يعني كدير يمكن لك ديريهم غير في المجر في الدرج. كاين هنايا هادوك اللي خاصين بالكغاطا، دوك الاطباق الزجاجيه اللي خاصين بالكغاطا ودايرين ليهم من الاسفل هادوك بحال سليلات. العلب الخاصة بالثلاجه وبالمجمد، يعني فيهم قلبتهم فيهم العلامة اللي خاصة بالمجمد وايضا بالثلاجه. كانوا دايرين ليهم 1.50 اورو، 3 ديال العلب. عجبني هاد الشكل ديال هاد البوفه هادي، فكرتني بالعيد الكبير. رائعة جدا. عجبني حتى هاد الشكل هذا. على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هنا غادي نفسح معاكم المشتريات اللي خديت. هذا غطاء ديال السرير، الوان ترابيه، الوان هادئة. فيه ال marron مفتوح والباج وال gris الرمادي والبني مفتوح. هذا غطاء ايضا للسرير، هذا ب30 ديال الاورو، ولكن المقاس ديالو 180، يعني متر و80 سنتيم على 2 ديال المتر. رائع جدا. الفيديو قادم ان شاء الله غادي نفرشهم ونوريهم لكم كي غادي يجيو. هادو شميعات، الريحة ديالهم خفيفة ورائعة. الثمن ديال كل وحدة 5 ديال الاورو، ولكن الحجم ديالهم كبير. هذا ايضا غطاء ديال السرير، 2 ديال المتر على 2 ديال المتر و20. الثوب ديالو جميل جدا، وايضا الاشكال الهندسية اللي فيه رائعة. جاي مفرش وجوج ديال الوسائد معه، غير هما الوسائد اللي فيه حجم كبير بزاف. الثوب ديالو جميل جدا، اعجبني. هادو مناديل خاصة بالمطبخ، كيجيو 3. خديت هاد اللون الوردي. كيجيو بهذا الشكل هكا. الثمن ديالهم 3 ديال الاورو. الثوب ديالهم كذلك زوين. وبالنسبة للسلات ديال ال rangement خديت هادو، هادي حجم صغير شيئا ما، هادي دايرة واقيلا 2 ديال الاورو و50. نعم. 2.50 الاورو. وخديت أيضا الحجم الكبير، المتوسط، فيها تشكيل هكا بهاد ليديدات، كتجي مغلفه من الداخل وايضا بالغطاء ديالها كتسد. بالنسبة للحجم الصغير ما فيش هذا الغطاء هذا. من بعد غادي نوريكم لاش غادي نستعملهم ان شاء الله في الفيديو قادم، فاش غادي نفرش نبدل الاغطيه للسرير ونوريكم حتى هادو شنو غادي ندير فيهم ان شاء الله. هاد الكبيرة كانت ب7 ديال الاورو. خديت ايضا هادو الفطور او ال goûter، كتجي من الخشب وكيجيو دائرين كيدوروا 360 درجه. الثمن ديالهم هو 20 ديال الاورو. خديت منهم جوج. كيجي هكا vassoio، طبق خشبي، وكيجيو معاه 5 ديال الاطباق صغيرة. كانوا حاطين فيهم هذا اللون الابيض وايضا اللون الاحمر. انا خديت اللون الابيض وايضا خديت هادو، عجبوني بزاف. داك الفوقاني فيهم زجاجي وايضا من الخشب والزجاج، رائعين حتى هما. خديت منهم جوج. هادو كانوا 15 ديال الاورو الوحدة. وخديت هادو البنيته ديالي، عجبوني سخونين لهاد البرد هذا، وايضا رطبين. هادي ب9 ديال الاورو، بحال كبيبطات. سخونين. خديت لي هذاك اللون البيج وايضا هذا اللون فيه ال rose وال mauve، واخا ما باينش اللون ديالو مزيان. جوج ديال الاشكال مختلفين. هذا ب10 ديال الاورو. فاش جات من المدرسة وشافتهم عجبوها بزاف. وخديت لي هاد ال peignoir هذا، حتى هو رائع، الثوب ديالو الرطيطب، الملمس ديالو رطب وجميل جدا. ايضا اللون ديالو رائع، هذا اللون المفضل عندها. هذا واقيلا كان 10 كنعتقد. وكيجي طويل شوية، ماشي حتى للاسفل، ولكن من تحت الركب. نعم الثمن ديالو 10 ديال الاورو. وخديت ايضا واحد جوج ديال الوسائد. كانوا دايرين 9 ديال الاورو 90. رائعين جدا. وكانوا هادو هما المشتريات ديالي لنهار اليوم. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تبخلوش عليا ب like وباشتراك واحد التعليق محفز. شكرا لكم وشكرا للمشاهدة، والى الملتقى في فيديو قادم ان شاء الله.